اروح نحكي لكم واحد المشكل اللي وقع لواحد الانسان نعرفه انا شخصيا، دخله في مشاكل كبار هكا، باش واحد ما يقول ما على باليش ولا ما سمعتش. معكم سامي كونسلتينغ، ديما راسي مع سامي. جزائري عنده شركة تاع VTC، ساكن في فرنسا قريب 15 عام و titulaire d'une carte de résident تاع 10 سنين و parent d'enfant français. كملت له la carte de résident تاع 10 سنين، حط ال demande تاعو باش يرونوفليها. اروح تشوف الصدمة الكبيره، عطاوه titre de séjour تاع عام، معناتها بعد 12 عام فرنسا ودخل d'une manière régulière، كلشي régulier، jamais كان au noir dans la carte de résident تاع 10 سنين، ما عندهش كاع المشاكل. كي جاي رينوفلي la carte de résident قلعوها له وعطاوها تاع عام. السيد هذا كان في المطار في station تاع les VTC، قرا في les clients normal، قرا في ال tour تاعه. جا شرطي قال له ودي وخر لوطوك منا وروح منا. قال له كيف؟ راني مخلص les charges تاوعي بالقوانين تاعي بكواغطي. قال له راني مقاري لوطويا هنا ودوك كي جيتو لي نروح. المهم تزايدوا في الهضره، فوتوا في الشرع. كيف فات في الشرع، la magistrat juge دارت له غير simple amende. هذيك l'amende تاع 300 اورو مش عارف، خلصها normal عادي. نهار اللي جا رينوفلي des années après، شافوا له le TAJ، صابو بلي عنده une mention في le TAJ على جال هادي اللي تقلعوا له تاع 10 سنين وردوا له تاع عام. مزية السيد هذا قافز ويعرف القوانين، اتصل بمحامي دار له recours ودا حقه، رد la carte de résident تاع 10 سنين وزاد دا dommages intérêts. بصح المشكل شحال فيها جري وشحال فيها مشاكل وشحال فيها ضياعة الوقت وضياعة دراهم كبار. La prochaine vidéo نقول لكم كيفاش تعرفوا بلي عندكم حاجة une mention في le TAJ وكيفاش ديروا demande تاع l'effacement du TAJ. نصيحة في سبيل الله، ما تلعبوش بهذا الامر، خطير وخطير بزاف. قاعد تريقلوا باذن الله. À la prochaine، السلام عليكم.